السلام الخوت صافا كلشي مزيان معكم عبد الجليل بوناعيم انجينيور ديفلوبور بازي اون فرانس. دونك اليوم غنهضر لكم الدراري على شحال كيتخلص ان انجينيور ولا اي واحد هنا في فرنسا، شحال كيتخلص في الشوماج. دونك هنا في فرنسا كاين هاد السيستم سوسيال اللي كيضمن هاد الحمايه الاجتماعيه للمواطن. دونك المواطن تيكون عايش في واحد اون سيغتان سيكوريتي. داكوغ دونك ما تيكونش تيفكر تيقول غدا الا تحت الشوماج اش غيوقع ليا، غدا الا مرضت اش غيوقع ليا، غدا الا ما بقيتش باغي نخدم اش غيوقع ليا. دونك الانسان هنا يقدر في اي لحظه يحبس يخدم، او الدوله كتكلف ليه. دونك كاين واحد الحمايه اجتماعيه كتكلف ليه بال دونك بالمواد ولا باغ اكزومبل كتكلف ليه بالحوايج اللي كيخليوه يعيش في واحد الحياه كريمه. داكور دونك باغ اكزومبل انا دونك كوم انجينيور دونك ديفلوبور، من وقع هادشي ديال الكونفينمون والحجر الصحي و هادشي ديال الكورونا، اش وقع؟ انا قلت بون انا عندي دونك مشاكل صحيه، دونك ما بغيتش نمشي نخدم. دونك ما غاديش نريسكي راسي، دونك نريسكي الصحه تاعي. دونك اش قلت؟ غادي نريح، ما غنخدمش. دونك ما ريحت ما خدمتش. الدوله دونك غتعوضني ب 70% ديال السالير ديالي. دونك خدمت باغ اكزومبل عامين 3 سنين 4 سنين، غيبقى عندي الحق دابا نريح في الشوماج بوندون عامين ولا 3 سنين ولا 4 سنين حسب المده اللي خدمت. ودايرين المينيموم ديال الخدمه هو 6 شهور. دونك خاصك تخدم 6 شهور اي ابخي عندك الحق تجلس 6 شهور. الا عندك شي مشكل مبغيتش تخدم، دونك بغيت تبدل، عندك بغيتي دير اون ريكونفيرسيون ديال الخدمه. باغ اكزومبل كنتي خدام انجينيور في الديفلوبمون، بون مبقاش عاجبك الديفلوبمون، باغي دير باغ اكزومبل جيني سيفيل، دونك عندك الحق في الشوماج ديال مده ديك العام ولا عامين، عندك الحق تمشي دير دي فورماسيون. دونك كما قلت لكم النسبه هي 70%. كنتي كتخلص 2000 اورو، عندك الحق في 1400 اورو. دونك هاد السيستم تيخلي لك واحد الحمايه اجتماعيه. هذا هو لافونتاج تاعو، تيخليك ما تكونش مستريسي، دونك كتعيش بيس مع راسك. ولكن او ميم طون عنده واحد الانكونفينيون، هو انه هنا في فرنسا بنادم عصار. حتى نقول على المغاربه عصارين، ولكن حتى انا بنادم عصار. باغ اكزومبل انا دونك خدمت باغ اكزومبل 3 سنين 4 سنين، دونك عندي الحق دابا نبقى جالس اون شوماج 4 سنين. دونك بعض المرات الا كنتي عاصر كتقول واه بلا ما نمشي صافي، بلا ما نقلب على خدمه. دونك بارابور على شي كنتي جالس في المغرب ولا في شي دوله ما فيهاش هاد الحمايه الاجتماعيه، دونك اون فوا كطيح اون شوماج كتمشي كتقلب على خدمه بالزربه وكتحاول ما تبقاش مريح في الشوماج. ودونك هنا كتلقى بزاف الناس كتلقاهم عايشين. تقول لك انا شوماج، شحال انت شوماج؟ عامين. تيقول لك انا قبل كنت خدام، دونك كنت توشي 1000 باغ اكزومبل 2000، دابا كنت توشي 1400 اورو. وما مبقاش كنخسر فلوس ليسونس، مبقاش كنخسر باغ اكزومبل فلوس الماكله في الزنقه، وليت مريح في الدار. ما بقاش كنفيق في الصباح، ما بقاش دونك مابقاش نخسر فلوس ديال المهم المصاريف تاعو. كتلقى المصاريف داك الشيء داك الفارق اللي تيربحو منين كان خدام ومن مريح وشوماج ما كاينش شي فرق بزاف. عاد تلقى انه اللي يبغى عنده الوقت يدير اللي بغا، دونك ماشي فرق. دونك دونك الدراري ديال الفكره. دونك كاين واحد الجانب ايجابي وواحد الجانب سلبي. ودابا عليها ماكرون دابا، المهم في السنوات الاخرى هاد الاخرى الرئيس ديال فرنسا ماكرون تيزير في هاد توس لي زافونتاج سوسيو اللي كانوا هنا في فرنسا، كيزير عليها. كنلقاو عندنا هاد لي كومون دير هاد لي جيلي جون، هاد لي كومون دير لي مانيفيستاسيون ديال لي بروف، حيت القضيه بدات كيزيروها هنا، وبداو كيحيدوا لهم دوك لي زافونتاج سوسيو اللي خداوهم بزاف د العوام. دونك الدراري ديال لا ريبونس اللي كانت على حساب شحال كيتخلصوا لي شومور هنا في فرنسا. ودونك حنا كوم دي اترونجي الى جينا البلاد خصنا نخدموا باش نخليو اون كومون دير واحد الصوره مزيانه للمغاربه اللي كاين هنا تبارك الله. حيت المغاربه هنا تبارك الله تيخدموا ماشي تيخدموا بزاف. المهم
خليني واحد الصوره ايجابيه لا في الانفورماتيك لا في لي دومين في الحلاقه. اليوم انا حسنت انا راه كنت حجام مغربي تبارك الله مدخل الصرف خدام مع راساتو في تو لي دومين بحال كاين في الفلاحه في دونك في ليفغيزون في كل شيء مغاربه راهم خدامين بجهد. يلا الدراري بيس تهلاو.